السياسة بالنسبة لك احنا وهما، وكل حاجة بتشوفها من ناحيتك انت وبس. يعني انت يا معانا وفي صفنا يا اما عدونا كده. احب ابشرك انك واخد اسوأ حاجة من الفيلسوف الالماني كارل شميت، ومحتاج تروح الصيدلية تسأل على دواء اسمه جون راولز، تاخد كبسولتين يمكن يجيب نتيجة معك. الألماني كارل شميت الناس دايما كانت بتربطه بالفكر النازي، برغم ان تفكيره اعقد من كده، بس في جزء من فكره له علاقة بالتناغم بين افراد المجتمع، وتقسيمة كده في اللي صديقي واللي عدوي. طبعا مش لازم اللي مش صديقي اقول ان انا عايز اموته، بس ممكن اسكت وابص الناحية التانية وهم بيقمعوه ويموتوه. اكيد مش محتاج ارجع لك لايام الحرب العالمية التانية في المانيا واللي حصل فيها وكان نتيجة الكلام ده ايه، بس محتاجين نقارن بعندنا، لانك ممكن تحس بروح الفكرة دي عندنا، سواء التقسيمة بتاعة الكويتي والبدون واللي سني واللي شيعي واللي كردي واللي درزي وهكذا، وحتى البلدان اللي ما فيهاش اختلافات عرقية ودينية كتير هيطلع يقول لك اصل دول اخوان ودول لا، وده او دول خواين وده عميل، ويعمم كده ان دول مش معانا، وتحس ان في ناس متشبعة بافكار من نوعية دول ناس غيرنا مش دول الاصل، وبالتالي يحمدوا ربنا اننا قابلين بيهم لانهم اقل مننا وطول عمرنا مستحملينهم، وكفايه كده الحقوق اللي عندهم، لان المصري الحقيقي والكويتي الاصلي والاردني الاردني والمغربي المغربي مش كده، والناس دي طبعا اي حد مختلف عنه مش اصلي ومش حقيقي، لانه ما بيعملش كده او ما بيفكرش كده، يبقى مش زينا. فربنا يستر على المختلفين معانا في المنطقه بتاعتنا. على مر التاريخ ما كانش ابدا في منطقة واسعة كده كل اللي عايشين فيها من عرق ودين وقبيلة وطائفة واحدة. لا لا لا، الاصل شعوب وقبائل واعراق وطوائف واديان كتير، وللاسف على مر التاريخ الحل كان خلطة الابادة او القمع، يعني كان هي دي طريقة التعامل مع المختلف. وفي اوقات تانية كان التزاوج بين الاعراق والانصهار حل يعني اقل عنف. طب في العصر الحالي نعمل ايه؟ مش هينفع كل حد مختلف معانا نموته او نهجره عشان نعمل مجتمع متجانس، مع ان في ناس حواليك وحواليا بيفكروا كده، لدرجة ان مش بس المختلفين عرقيا ودينيا وثقافيا، لا ده حتى مع الفقراء. ولو انت في مصر اكيد سمعت مقترح بيقولك لو غرقنا نص الشعب في النيل حال البلد هيتحسن. خليني اسألك سؤال، لو خليناك انت تحط قوانين عشان تعمل عدل بين الناس وبين الطوائف والأعراق والأديان المختلفة في بلد ما، هتعمل ايه؟ في حد هيقولك المساواة، وكل واحد ياخد زي التاني بغض النظر عن دينه وعرقه وهكذا. وفي واحد تاني هيقولك ممكن نعمل كده، بس المساواة في الفلوس ما تنفعش، لان كده اللي اشتغل واجتهد هيتساوى مع اللي ما اشتغلش خالص. وفي واحد هيقولك بصراحة دول مش على نفس ديني، او مش من ابناء البلد، او مش من ابناء الطائفة والقبيلة وبالتالي حديهم حقوق اقل، لان الاغلبية في البلد دي احنا مش هم، لان البلد دي بلد عربي او بلد سني او بلد امازيغي او بلد كردي او بلد و يعني التفكير اللي قلنا في الاول. وهنا يجي دور الفيلسوف الامريكي جون راولز ونظريته عن العدالة. جون راولز بيقول انا عندي حل يا جماعة للمشكلة دي، تعالى انا وانت نحاول نكتب قوانين تحقق العدالة، بس بشرط ان يكون ورا حاجة اسمها حجاب الجهل. ما تقوليش كان وما كانش ومين له حق ومين ملوش، احنا هنبدأ على نظافة ونكتب احنا العقد بتاعنا، مش مهم القديم كان شكله ايه، واللي فات ننساه، ننسى كل اساه. حجاب الجهل ده اننا هنكتب القوانين بتاعتنا بشرط اننا ما نكونش عارفين في الوضع النهائي انا وانت هينتهي بينا الحال في اي طرف. فلو كتبت قوانين في مصلحة الأغنياء انت ما تعرفش ممكن الحال ينتهي بيك ايه، يمكن تطلع فقير ابن فقير وتعيش حياة سودة،
ولو كتبت انت القوانين في مصلحة السود مثلا، فانت ممكن الحال ينتهي بيك وتطلع ابيض، وبالتالي الشخص ورا حجاب الجهل ده ممكن فعلا يطلع لنا قوانين فيها عدل بجد، لانه مش عارف يتحيز لاي طرف. يعني فمش هينفع يكتب لنا قوانين بتقلل من حقوق البدون، ومش هينفع تكتب لنا قوانين ضد المسيحيين او الدروز وفي الاخر تطلع درزي او مسيحي، وهكذا. من الاخر جون راولز بيحطك في زاوية ضيقة، انك هتكون خايف تتجنى على حقوق حد او طائفة او عرق او ثقافة ما، لحسن الحال يدور بيك وتطلع من المجموعة دي. ببساطة لان محدش فينا اختار عرقه وثقافته وقبيلته، وقليل اللي اختار فعلا دينه. وبالتالي ورا حجاب الجهل كأن جون راول بيقول لك الحاجات اللي انت اتولدت لقيتها لا يمكن انها تديك اي حق زيادة او اقل عن اي حد تاني، ولو فعلا حطيناك وراء حجاب الجهل ده هتحس بالمشكلة وهتفكر في العدل، وهتحاول على قد ما تقدر انك تعمل عدالة عابرة للحاجات المكتسبة بالميلاد، وهتعمل مساواة بشكل صحيح. استنى يعني هو في مش مساواة بشكل صحيح ومساواة بشكل غلط؟ وده هنرجع له كمان شوية. لو فكر جون راول كله عبارة عن بس موضوع حجاب الجهل ده، ما كانش اعتبروه واحد من اهم الفلاسفة في القرن العشرين، وكتير من الليبراليين بيعتبروه اعلى حاجة في الفكر الليبرالي، وناس تانية بتعتبره الحد الفاصل بين الليبرالية والنيو ليبرالية. وخلي بالك جون راول وفكره ده اللي تحس بيه في السويد والنرويج، ومش في امريكا ولا في انجلترا الى حد ما. يعني افكار جون راول هي عنصر مهم جدا من خلطة الليبرالية الاشتراكية الاجتماعية اللي بنعتبرها في برنامجنا احسن حاجة عندهم، وشغال على ارض الواقع، مش مجرد كلام في الكتب، واللي بنحاول نشرحها في الموسم الاول من برنامجنا زي ما قلنا في الحلقة الخاصة للبرنامج. ايه بقى موضوع المساواة اللي بشكل غلط والمساواة اللي بشكل صح، وايه علاقة ده بالاشتراكية والشيوعية والليبرالية والكلام ده؟ عند جون راولز في مساواة خاطئة زي وضع الاتحاد السوفيتي زمان. لما نبص على موضوع الموظفين اللي هو اشتغلت او ما اشتغلتش كل الناس هتقبض زي بعض، وده في جزء منه بيعلم الكسل. فايوه احنا عايزين تنافس، بس في نفس الوقت مش عايزين حاجة كده تخلي اللي معاه فلوس ممكن ياكل اللي معهوش، ونيو ليبرالية بتاكل الفقراء. وبالتالي بالنسبة لجون راول، لو الإنسان اتحط خلف حجاب الجهل وكتب قوانين بيدور فيها على العدل، هيطلع بمبدئين. المبدأ الأول إن كل الناس سواسية في الحقوق والحريات الأساسية، يعني زي حرية الاعتقاد والتعبير والكلام ده، وده أساس مفيش أي حياد عنه، وده محطوط في العنصر الأول. طب ليه؟ عشان لو أنت فعلا بتفكر خلف حجاب الجهل ده، أول حاجة هتفكر فيها إنك تأمن وضعك. فلو الحكاية لفت وطلعت أنت في الأقلية، فهتكون ضامن حرياتك الأساسية. أصل دي حاجة كده ما ينفعش تقامر بيها وتقول أجرب حظي ودي الطائفة دي كل الحقوق والباقي عبيد عندهم، لحسن حظك يطلع وحش وتطلع من العبيد. المبدأ الثاني عبارة عن نقطتين. نمرة واحد، إن التمييز بين الناس يكون مقبول في سبيل إسعاد الأقل حظا منهم. الجزء الثاني فيها، وإن الناس كلها تاخد نفس الفرصة، والشاطر هو اللي يستغل فرصه. بالبلدي كده الحكاية مش مساواة وخلاص، واللي اشتغل ياخد قد اللي ما اشتغلش، ولا كمان هدف المجتمع محاربة الاختلافات بين الناس سواء مادية أو معنوية. في واحد اتولد غني يا أخي، في واحد اتولد موهوب يا أخي، في واحد بيشتغل وفي واحد ما بيشتغلش. بالنسبة لجون راول، المساواة الصحيحة هي تساوي الفرص مش تساوي المنتج النهائي. والمبرر الأساسي للسماح إن حد يتغنى إن ده يكون مفيد لأقل الناس حظا فينا كمجتمع. وده يعني مش النظام الأمريكي قوي، لا ده النظام السويدي النرويجي كده. دي الليبرالية الاجتماعية،
يعني مثلا الغني هناك بيدفع ضرائب كتير على أرباحه وعلى المواريث، وفي الوقت نفسه دعم الفقراء كبير. عدالة اجتماعية، بالبلدي محدش هينام من غير عشاء. أيوة، في إسكان فاخر للأغنياء ولكن ضرائبه كتير، وفي رهن عقاري وإسكان اجتماعي وفي شهادات فقر وحاجات من دي. واللي راح منكم امريكا في اغنى الاماكن سواء في سان فرانسيسكو ولا لاس فيجاس او لوس انجلوس هيشوف شحاتين حالهم يقطع القلب. وما تقوليش هم السبب دايما في الهم اللي هم فيه. فكر، هل فعلا عندهم فرصة بجد للتغيير؟ تساوي الفرص ده مش كلامه بس وفي الوظائف وخلاص، لا، ده أوله إن المستشفيات والمدارس كلها تقريبا زي بعض، عشان نتأكد إن الناس تقريبا كلها بتبدأ سباق الحياة والفرص من مكان متقارب. فأيوه، ما ينفعش ناخد فلوس الأغنياء وخلاص، وما ينفعش نجبر كل الناس تكون في نفس المستوى، وما ينفعش برضو يكون في مدارس وجامعات اللي معاه فلوس أكتر هو اللي يخشها وخلاص. أول درجات السلم أصلا والاحتياجات الأساسية لازم تكون متاحة ومتساوية للكل، وبعدين انت وشطارتك. الخلاصة، جون راؤول بيقول لك مش مهم مين غني ومين فقير، ومش مهم الغني ده معاه كام، الأهم تكون الفرصة متاحة للجميع ومتساوية، وبعديها انت وشطارتك. والاختلافات مسموح بيها بشرط انها تكون مفيدة لأفقر وأتعس الناس. يعني هو بيحاول يحارب مجتمع 1%. خلي بالك، في حتة في فكر جون راؤول كده احنا محتاجينها في بلادنا جدا جدا، مش بس عشان الناس خرجت في الشوارع وطلبت بالعدالة الاجتماعية، لا، ده عشان الأنظمة حاليا كل شوية تقول لك الطبقة الوسطى، وبيقول لك ان هم مبسوطين، بس محدش عارف هم قصدهم مين بالطبقة الوسطى دي. وكمان اكيد لاحظنا في الاعلام عندنا قاعدين يكلمك عن الارقام والاستثمارات، وان المولات مليانة. اشتغل يا اخي عشان تكسب، وبلاش كسل، ما تعتمدش على الحكومة، واحنا اقتصاد رأسمالي. بيجي هنا جون راؤول ويشد تفكيرنا لأفقر طبقات المجتمع ويعتبرهم المقياس بتاع العدالة. يعني أيوة، خلي في رأس مالي واللي يتغنى يتغنى ومن غير حدود كمان، بشرط يكون ده في صالح أفقر وأضعف طبقات المجتمع. ده اللي بيصنع المجتمع الأسعد. مش مؤشر السعادة ولا النجاح هو المولات العملاقة ولا عدد الأغنياء، لا، مقياسنا هو ما يحصل عليه أفقر طبقات المجتمع. هل فعلا عندهم الفرصة والقدرة للوصول لأعلى المناصب؟ لو أفقر وأقل الناس حظا في مجتمعنا حالهم كويس، يبقى أكيد الباقي حالته كويسة. شوف أفقر مواطن سويدي نرويجي عايش إزاي وقارنه بوضعك أنت، أو وضع حتى واحد غني أنت تعرفه لو ما كنتش انت غني. لو الفقير في بلدك ما عندوش القدرة انه يغير وضعه وهيفضل طول عمره فقير لمجرد ان اتولد فقير لانه مش قادر يتعلم تعليم عدل ولا يتعالج، ده مش مجتمع عادل ولا مجتمع صحي. لو اللي مش من عيلة كبيرة او من دين الاغلبية او من طائفة الاغلبية ما عرفش يغير وضعه ويجيب شغلانة ويرتقي سوشيال موبيليتي، فاعرف ان المجتمع ده الناس فيه بتتسابق، بس خط البداية بتاع السباق ده مش واحد، وده سباق ملوش أي علاقة بالعدل. الاهتمام إن أفقر الناس وأقلها حظا عندهم الفرصة ده مش عطف من الأغنياء ولا من العائلات الكبيرة، لا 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 لا، ده جزء من اللي اداهولهم المجتمع. لأن أي شخص ناجح أو غني أو مشهور ده لسببين: أول حاجة عمله، مجهوده وشطارته، ولازم يتكافئ عليها طبعا. تاني حاجة بقى لأن المجتمع اللي هو طلع فيه كان بيقدر ويقيم المجهود والشطارة بتاعته دي، ولازم يرد ده للمجتمع. ازاي؟ انه يضمن ان الفرصة متاحة للتانيين ان هم يعملوا زيه. النموذج السويدي النرويجي في ناس بتشوفه انه اشتراكي مع الفقراء ورأس مالي مع الاغنياء،
بغض النظر عن صحة المقولة دي، بس هي تديك إحساس مهم ورد فعل مهم تجاه الأنظمة بتاعتنا، وإن في حاجة في النص، مش لازم شيوعية الاتحاد السوفيتي ولا نيو ليبرالية وول ستريت في أمريكا. وأكيد طبعا الأنظمة بتاعتنا ولا فلحت في ده ولا فلحت في ده. عدد المساجين في السويد والنرويج أقل من دول كتير يعني، وبتفرج على شوية صور كده للسجون في السويد والنرويج. البلدان دي أأمن والسرقة والإجرام قليلين، بس مش عشان الشعب النرويجي مستثمر ونشيط وأمين ومسالم وخلاص، ومش عشان إحنا كشعب مولودين كسلانين والبذرة كسلانة. لا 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 لا، ده مناخ العدالة الاجتماعية. ومقياس التنمية مش لازم يكون الطبقة الوسطى المطاطة بتاعتكم، لا، ده لازم يكون قدرة الدولة على إنشاء شبكة أمان لأفقر وأقل الناس حظا، شبكة أمان تحميهم من تقلبات الحياة. نقد أفكار جون رولز على الأرض الواقع ده موضوع لوحده، ومدخل مهم لينا لنقد السياسة عندنا، وعشان كده هنرجع له ونحتاجه في الموسم الثاني. بس خليني كده أخليك تفكر فيها لوحدك. لو أفكار جون رولز على حلاوتها بتتكلم إن لازم تكون الفرص متساوية للكل، وأن أي حاجة اتولدت لقيتها ما ينفعش يكون لها تأثير عليك وتاخد حقوق أقل أو أكتر، حجاب الجهل بقى. طب إيه رأيك في الجنسية؟ ما أنت بتتولد بتاخد جنسية أنت ما اخترتهاش يعني، وأكيد لو أنت اتولدت سويدي تفرق، لو أنت اتولدت صومالي تفرق، صح؟ فرصك مختلفة. وبالتالي جون رولز هيكون مدخل لينا لانتقاد ان البشر ليسوا فعلا سواسية في هذا العالم، او ما يعرف بالسيتيزنشيب بريميوم بتعبير برانكو ميلانوفيتش. ودي مشكلة في السيستم نفسه، في الليبرالية الاشتراكية الاجتماعية في الدولة القومية في أجمل صورها، وعلينا إيجاد نظام أفضل أو إصلاح ده في النظام الحالي، بس ده في الموسم الثاني. الحلقة دي هنعتبرها نهاية مفتوحة للموسم الأول. الحلقة الجاية هتكون أحلام الموسم الثاني، هنتكلم بالتفصيل احنا ناويين نعمل ايه بقى في الموسم الثاني، وازاي هننقد الليبرالية الاشتراكية الاجتماعية في أجمل صورها. مش مجرد نقد للنقد، هي الفكرة زي ما قلنا ان احنا كشعوب في المنطقة محشورين بين مطرقة الاستبداد وسندان التدخل الخارجي، فاحنا بقى هنركز على الجزء الثاني. فاستنونا لحد الحلقة الجاية. تنسوش تعملوا لنا شير ولايك وسبسكرايب وتدوس على الجرس لو انت على اليوتيوب. اما لو انت على الفيسبوك فما تنساش تعمل لنا شير ولايك ومنشن لاصحابك. اشوفكم الحلقة الجاية.